ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني. معلش اعذروني ان انا تعبانه الفتره دي، فبحاول ان انا برضك اعمل لكم وصفات عشان ما اتاخرش عليكم في حاجه. ناس كتير طلبت مني وصفات حلوه جدا لتفتيح الابطين والفخاد والركب وكمان الكوع، اي مكان في الجسم بيتفتح جدا قوي. هنا بقى معايا الشبة والليمون، دول اقوى مكونين بجد، بيفتحوا بيبيضوا بيزيلوا الريحة الكريهة اللي بتبقى تحت الابيضين. يلا سمي الله كده، وما تنسيش اللايك والاشتراك في القناة وفعلوا الجرس وشير لاصحابكم عشان يستفادوا، وكمان الفيديوهات توصل اشعارها ليكم اول باول. تعالوا بقى هنا نحط معلقتين من النشا او الكورن فلاور. النشا من الحاجات المفتحة المبيضة اللي كمان بتزيل التسبغات والبقع والكلف، وكمان بتوحد لون البشرة. هضيف عليها ربع معلقة صغيرة من الشبة. الشبة من الحاجات اللي بتزيل التسبغات، كمان بتشد البشرة، بتفتح البشرة جدا، بتزيل الروايح الكريهة الزيادة اللي بتبقى في البشرة من بكتيريا بقى او اي روايح وحشة. بجد حلوة قوي الشبة جدا في الوصفة بتاعتنا دي. هبدأ ان انا اقلب النشا مع الشبة كويس جدا. الشبة بتجيبيها مطحونة او ممكن تكون صحيحة زي الكريستال كده، وانتي بتطحنيها في البيت بسهلة جدا، بتطحن بسرعة جدا يعني. هقلبهم بقى كويس قوي عشان اتأكد ان الشبة دخلت في كل النشا، وهبدأ ان انا اخففهم تدريجيا بمية الورد. مية الورد مفتحة جدا، وكمان بتوحد لون البشرة وبتهدي البشرة من اي تحسس او من اي تهيج في البشرة. هنا حطيت تدريجيا معلقتين، وهقلب لو احتجت تاني هحط. تمام، انا مش عايزة الوصفة معايا تبقى سايلة جدا. احلى حاجة كمان في مية الورد يا بنات انها بتدي نضارة جميلة جدا للبشرة، وكمان بتدي توريدة حلوة جدا. فلو انت ما عندكيش مية ورد تقدري تستخدميها بمية عادية، بس مية الورد عموما مفيدة. هبدأ ان انا اقلب بقى المكونات كده تدريجيا بالراحة، ولو احتجت تاني مية ورد هضيف. تمام. هنا قلبتهم كويس لحد ما بقى عامل زي الرمل كده. المهم ان انا دوبت كل النشا والشبة مع مية الورد. هضيف معلقة من الفازلين، اي نوع فازلين انت بتحبي تستخدميه. انا بفضل الفازلين الطبي عشان لو هتعمليها للوجه. تمام، لو انت هتستخدميها لجسمك اي نوع فازلين مفيش اي مشكلة. ضفت كده حوالي معلقة، وهبدأ ان انا ادمجهم كويس قوي. الفازلين من الحاجات اللي فعلا بترطب جدا جدا الجلد اللي هو بيبقى شاحب او فيه جفاف شديد، بجد من الحاجات الحلوة قوي. وكمان تنفع لأي نوع بشرة، بس طالما احنا حاطينها في وصفة فما تقلقيش خالص. ما بتعملش كده ان هي بتقفل المسام او اي حاجة طول ما احنا حاطينها في وصفة بتاعتنا فخلاص. لكن لو حطيتي الفازلين لوحده ممكن اقولك ما ينفعش للبشرة الدهنية خالص، ما ينفعش للبشرة المختلطة علشان خاطر بيسد المسام، لكن للبشرة الجافة رائع رائع فوق ما تتخيلي. هبدأ بقى ان انا اقلبهم بقوا معايا زي العجينة زي ما انتوا شايفين كده. تمام، انا هنا خلاص قلبتهم كويس. بقى الخطوة دي ركزي فيها كويس. انا معايا هنا ليمونة، تمام، فهاخد نص الليمونة. زي ما احنا شايفين الليمون من الحاجات المبيضة المفتحة اللي بتوحد لون البشرة، بتزيل التسبغات البقع، بتوحد اللون وبتفتح البشرة بطريقة غير طبيعية. هنا انا هاخد نص ليمونة وهبدأ اعصرها على الخلطة بتاعتي، بس هشيل البذر منها وهبدأ ان انا اعصرها على الخلطة بتاعتي. تمام، النص التاني هيجي وقته وهقولك هنستخدمه ازاي. هنا عصرت نص الليمونة على الخلطة بتاعتي، وهبدأ ان انا اقلبهم كويس قوي. الناس اللي بشرتها حساسة او بتتحسس من الليمون هستبدله بمية ورد. تمام، وهبدأ ان انا اقلبهم بقى كويس لحد ما يبقوا ناعمين ومندمجين معايا كويس زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بقت معايا عاملة زي الكريمة، ناعمة ازاي بكل سهولة. شايفين؟ هفضل اقلب فيها لحد ما تندمج كده وتبقى ناعمة معايا، مش عايزة فيها اي تكتلات. ده هيريحك جدا لما تفردي الوصفة على بشرتك، ومش هيبقى فيها اي تكتلات، وتبقى الوصفة مضمون نجاحها. تمام اهو، بصوا انا بحاول اوريكم القوام بتاعها ونعمت معايا ازاي. تمام، هنا خلاص قلبتهم كويس. هبدأ بقى هنا اضيف معايا الحنة البيضاء. الحنة البيضاء دي مبيض لوحده، لو استخدمتيها مع مية ورد هتبقي قشطة. فالحنة البيضاء لو متاحة عندك يفضل، لو مش متاح هنستخدم بودرة الاطفال. تمام، اي نوع بودرة اطفال، مش شرط النوع ده، اي نوع بودرة اطفال نفس البديل للحنة البيضاء، الاتنين واحد. تمام،
بودرة الاطفال نفسها او البديل بتاعها الحنة البيضة. الحنة البيضة لو جبتي يعني ب10 جنيه هيغرقوكي كتير قوي من العطار. انما بودرة الاطفال طبعا كل واحدة هتجيب النوع اللي هي تستحبه او كده، هي مش غالية برضو، رخيصة وبتفضل عندك كتير جدا. تمام، انا خدت معلقه من الحنه البيضه لان الحنه البيضه متاحه عندي. تمام، فهنا هبدا ان انا اقلب بقى الحنه البيضه. الحنه البيضه من الحاجات بقى اللي بتفتح جدا جدا فوق ما تتخيلي، لان هو زي ما قلت لكم مبيض لوحده، كمان بتزيل التسبغات وتوحد لون البشره، بتديكي نضاره غير طبيعيه. النضاره دي مهمه جدا، حتى لو انت غامقه سمراء اي لون بقى. يعني عايزه اقولك النضاره دي من احسن الحاجات، واحسن من ان انت تبيضي بشرتك. هنا بصوا وريتكم الوصفه عامله زي لسه مفروله، فانا عايزه ان انا هضيف عليها ميه ورد عشان القوام بتاعي يظبط. تمام، فانا هنا حطيت حوالي معلقتين من ميه الورد، وهبدا ان انا اقلب، لو احتجت تاني هضيف. تمام، هنا قلبتهم اهو كويس. ميه الورد زي ما قلت لكم طبعا ليها فوائد طبيعيه جدا ومفيده جدا. الحاجات اللي احنا بنحطها مفيده جدا جدا يا بنات، مفيده. بصوا هنا قلبتها خلاص اهي، وبقت عامله ازاي، ناعمه معايا زي ما انتم شايفين، كريمه كده ناعمه. تمام، تعالوا نبدا نجربها. طبعا بقى معلش اعذروني ان انا تعبانه، والكانونه دي هتفضل في ايديا فتره، فهنا بقى حبيت ان انا اعمل لكم برضو وصفات ان ما اغيبش عنكم اكتر من كده. هنا بقى هبدأ ان انا ادهن ايديا وجسمي تحت الابيضين، الوش، تقدري تستخدميها بين الفخاد، اي مكان غامق عندك، بجد بجد هيفتح معاك البشرة بطريقة حلوة، وكمان هتديكي نضارة حلوة جدا. هنا بقى بصوا انا بحاول ان انا ادهن الوصفة كويس جدا على البشرة، وبحاول اوريكي نعومتها، وانها منزلة زي الحليب كده في الايد لو انتوا شايفينها، من النشا والحنة البيضاء. بجد حلوين قوي ومفيدة جدا للبشرة. بسيبها من ربع ساعة نص ساعة لحد ما تنشف تماما، وببدأ ان انا اغسلها. دي كده اول خطوة. تمام، هروح اغسلها وهرجع لكم. بقى انا غسلت ايديا زي ما انتوا شايفين ولسه ما نشفتهاش، انا بس كنت عايزة اوريكي الخطوة دي، عايزة اوريكي نعومة غير ما تتخيلي، نضارة غير ما تتخيلي، بجد حلوة جدا بتفتح. نص الليمونة اللي احنا كنا راكنينها، وهبدأ اجيب عليها شبة، وهبدأ ان انا احط على نص الليمونة كده، اغطسها في الشبة زي ما احنا شايفين. بصوا بقى الخطوة دي مرحلة تحفة، هتدعيلي عليها ان كنت عملتها تحت الابيضين او بين الفخاد، حاجة فوق الروعة. وهبدأ ان انا احطها بالشكل ده، واعصر الليمونة كده عصرة زي ما انتوا شايفين وادعك. تمام، ان انا اغرق ايديا بالليمون والشبة. طب انا لو بشرتي حساسة، هتجيبي معلقة مية ورد على معلقة من الشبة، تيهم كويس قوي، وابدأي ان انت اعمليهم بطريقة مساج زي ما انا بعمل كده بالظبط. ده دي للناس اللي بشرتها حساسة. بصوا الفرق، شايفين من فوق وتحت؟ انا مش عامله طبعا ايديا من الصوابع، فانا بقى هبدا ان انا اخدها عشان تبقى موحده اللون كلها، ما يبقاش لون ولون. هنا هبدا ان انا اعصر الليمون وانا بدعك لمده 5 ل10 دقايق، مش اكتر من كده. وبفضل ان انا ادعك تحت الابيضين، ايديكي، ركبك، كوعك، بين الفخاد، اي مكان فيه غمقان او سواد. هروح اغسل ايديا وارجع لكم. شايفين النتيجة فوق الروعة، وكمان الايد نضرة، وكمان فيها نضارة غير طبيعية. بجد يا بنات جربوا الوصفة دي انتوا من نفسكم، هتكتبوا لي في الكومنتات وهتدعوا لي بجد من قلبكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، وما تنسوش تفعلوا الجرس. باي باي.